السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الأول من الموديل ديال الشيمي جينيرال. إذا في هذا الموديل بشكل عام غندرسو 3 ديال الأجزاء. الجزء الأول متعلق بلاطوميستيك إي ليزون شيميك، وفي هذا الجزء غندرسو لاطوم وغنشوفو المكونات ديالها بشكل عام. من بعد غنشوفو لا كونفيغوراسيون الكترونيك، من بعد الإلكترونيغاتيفيتي، في الأخير غندرسو ليبريداسيون أوربيتالية. بالنسبة للجزء الثاني من الدرس متعلق بالترموشيمي، غنشوفو فيه واحد الجينيراليتي سور لي سيستيم شيميك. من بعد غنشوفو لا بروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك، ومن بعد لا دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. بالنسبة للجزء الثالث والأخير من الدرس هو متعلق بالشيمي اون سوليسيون. في هذا الجزء غندرسو لي سوليسيون اكوز، غنتعرفو على رياكسيون اسيدو بازيك، ايضا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. في الأخير غندرسو ليكيليبر دو دي سوليسيون. اذا كملاحظه حنا باش نديرو واحد التسلسل في هذا الدرس غنبداو بالبارتي الاولى اللي متعلقه بلاطوميستيك، وغندوزو للبارتي الثالثه اللي متعلقه بالشيمي اون سوليسيون. عاد من بعد نرجعو لهاد البارتي اللي متعلقه بالتيرموشيمي. بدايه غنشوفو واحد لانتروداكسيون. La matière est formée à partir de grains élémentaires à polyatomes qui diffèrent par leur structure et leur masse. Chaque espèce d'atome et à polyélément est désigné par un symbole. يعني قالك هنا المادة هي تتكون من حبيبات تتسموا لي زاتوم، يعني الذرات. هاد الذرات هما تيكونوا مختلفين في البنية ديالهم وكذلك في الكتلة ديالهم. وكل نوع ذرة، يعني شاك سبيس داتوم، كل نوع ذرة هو تيتسمى إليمون، يعني تيتسمى عنصر. وهذا العنصر يتم التعبير عنه بواسطة واحد السامبول، يعني بواسطة واحد الحرف أو واحد الرمز. هنا دي زيكزامبل، مثلا الهيدروجين يتم التعبير عنه بالحرف H، أكسجين بالحرف O، والكربون بالحرف C. وهادو هما 3 الذرات اللي هما مشهورين في الكيمياء. ستركتور دو لاتوم، يعني البنية ديال الذرة. جينيراليتي، l'atome est l'élément fondamental de la matière. À cause de sa grande réactivité, n'existe pratiquement pas à l'état libre dans les conditions expérimentales ordinaires, sauf pour les gaz parfaits. يعني قالك هنا الذرة هي العنصر الأساسي للمادة كما قلنا، وبسبب التفاعل الكبير ديالها أو النشاط الكبير ديالها، يعني ديال الأطوم، هي ما تنلقاوهاش أو ما تتواجدش في واحد الحالة اللي هي حرة في ظروف تجارب عادية كما قالوا هنا، باستثناء لي غاز بارفي. يعني في الغازات الكاملة هما فاش تلقاو الذرات ممكن تكون عندهم واحد ليطا ليبر. Il est constitué de différentes particules élémentaires, dont 3 principales: l'électron, le proton et le neutron. يعني الذرة هي تتكون من جزيئات مختلفة، ممكن نصنفوهم ل3 ديال الأنواع. يعني الذرة تتكون من الإلكترون و le proton ou le neutron. Constituant de l'atome, l'atome est un ensemble électriquement neutre, comporte une partie centrale. Le noyau charge positivement est constitué de 2 types de particules: proton et neutron à polynucléon. اللي قالك هنا الذرة هي واحد تجميع كهربائي محايد، وتتشكل من واحد الجزيئة ممركزة، من واحد الجزء ممركزة ولا متمركز. هاد الجزء هو تيتسمى نوايو، يعني النواة. وهاد النواة اللي هي مشحونة إيجابيا وتتكون من 2 ديال أنواع ديال الجزيئات. هاد النواة تتكون من 2 أنواع ديال الجزيئات اللي هما لي بروتون و لي نوترون. وهاد لي بروتون و لي نوترون تيتسموا نيكليون. Où ils sont très pratiquement toute sa masse, et autour duquel gravitent des charges négatives élémentaires aux électrons. يعني هاد النيكليون هما تيتمركزوا في الكتلة الكلية ديال النواة كما قالوا هنا.
وهما تيكونوا محاطين بواحد لا غرافيتاسيون، يعني بواحد الجاذبية ديال الشحن السالبة اولا الالكترونات. كما غنشوفو هنا، هذا واحد النموذج ديال الذرة. اذا كما قلنا في الوسط ديال الذرة كاينه نوايو، يعني النواة، وهاد النواة هي تتكون من لي بروتون اللي هما بالزرق ولي نيوترون اللي هما بالصفر. بالنسبه للدائره الاولى والدائره الثانيه هما تيمثلوا لي كوش الكترونيك، يعني طبقات الكترونيه. وهاد الطبقات الالكترونيه هما عباره عن الكترونات اللي هما تيكونوا محاطين بالذره، بالنواة ديال الذره. كما قلنا النواة تتكون من لي بروتون ولي نيوترون. بالنسبه للشارج الكترونيك، يعني الشحنه الكهربائيه ديال لي بروتون، هي تتمثل بلس 1.602 في 10 أس ناقص 19 كولون. بالنسبة للشارج ديال النيوترون هي تتمثل 0. بالنسبة للشارج ديال الإلكترون هي تتمثل ناقص 1.602 في 10 أس ناقص 19 كولون. بالنسبة للكتلة ديال لي بروتون هي تتمثل 1.6726 في 10 أس ناقص 27 كولون كيلوغرام وتتساوي 1836 في لاماس إشونتيون. بالنسبة للكتلة ديال لي نيوترون هي تتمثل 1.6749 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام وتتمثل 1839 في نفس الوقت. بالنسبة للكتلة ديال لي زيليكترون هي تتمثل 9.1094 في 10 أس ناقص 11 كيلوغرام أس ناقص 31 كيلوغرام. من بعد غنتقلو لريبريزونطاسيون دو لاتوم، يعني التمثيل ديال الذرة. D'une façon générale, on représente un atome élément chimique X par la notation suivante. يعني بشكل عام التعبير أو التمثيل ديال الذرة عالميا هو تيتمثل على هذا الشكل X A Z. افيك يعني بالنسبة للزيد، هاد الزيد تيمثل numéro atomique qui correspond au nombre de protons dans un noyau. يعني هاد الزيد تيمثل العدد الذري نومبر اتوميك، وفي نفس الوقت هو تيمثل العدد ديال البروتونات في النواة. بالنسبة ل A il est nombre de masse qui correspond à la somme de N neutrons et de Z protons. يعني بالنسبة ل A هو تيمثل نومبر دو ماس، يعني عدد الكتلة، وهو يعني تيمثل المجموع ديال النيوترونات وديال النومبر اتوميك، يعني مجموع ديال N وديال Z. بالنسبة للعلاقة ديال A ديال النومبر دو ماس هي A تتساوي Z بلس N، كما قلنا المجموع ديال Z وديال N. دو لو نومبر دو نوترون N إيكال A موان Z. يعني من هاد العلاقة ممكن لينا نجبدو عدد النوترونات حيت تنديرو N تتساوي A ناقص Z. من بعد غنمشيو ديفينيسيون دان ايون، يعني التعريف ديال الايون. ان ion monoatomique est un ion formé à partir d'un atome qui a perdu ou gagné un ou plusieurs électrons. يعني الايون هو تيتشكل انطلاقا من واحد النواة اللي هي فقدت او لا اكتسبت واحد العدد الكبير من الالكترونات. من بعد نمشيو ليزوتوب. نوسيون ديزوتوب يعني إيزوتوب يعني النظائر. Deux atomes d'un même élément chimique X sont dits isotopes. S'ils possèdent le même nombre atomique Z, ils diffèrent par leur nombre de masse. Nombre de neutrons différents. يعني قال لك هنا ليزوتوب هما يعني بالعربية نظائر تنقولوهم الجوج ديال الذرات اللي هما يعني عندهم واحد العنصر الكيميائي X، يعني وعندهم واحد النومبر اتوميك زد هو متشابه، ولكن تيختلفوا في النومبر دو ماس، يعني تيختلفوا
في أ. نعطي واحد المثال على هاد ليزوتوب. مثلا جوج ذرات ديال الكربون، وحدة عندها في النومبر دو ماس 13، وحدة أخرى عندها 12، هادي عندها في الزيت 6، هادي أيضا عندها في الزيت 6. إذا هادي جوج نظائر اللي هما ديال نفس إليمون شيميك اللي هو الكربون، عندهم نفس الزيت 6 ولكن تيختلفوا في النومبر دو ماس أ، وحدة عندها 13 وحدة عندها 12. Les isotopes d'un même élément chimique ont toujours des propriétés physico-chimiques très voisines. يعني قالك هنا النظائر ديال نفس العنصر الكيميائي دائما تيكون عندهم دي بروبريتي، يعني بحال الا قلنا مميزات اللي هي متقاربة بزاف اولا متشابهة. دي زيكزامبل، مثلا سي 12 عنده زيت 6 أ 12 إن 6، سي 13 عنده زيت 6 أ 13 إن 7، سي 14 عنده زيت 6 14 إن 8. إذا هادو نظائر ديزوتوب عند هادي بروبريتي قريبة يعني متشابهة. Il existe à peu près 1200 isotopes dont environ 300 sont stables. يعني قالك هنا في الطبيعة كاينة 1200 نظير، 1200 ديال ليزوتوب، و 300 منهم هما اللي ستابل يعني هما اللي مستقرين. دابا غنمشيو لي ماس دي زيليمون يعني كتل العناصر الكيميائية. هنا واحد ديفينيسيون، واحد التعريف: une mole d'atome c'est un paquet d'atomes ferme in atome in nombre d'Avogadro égale 6,023 fois 10 à la puissance 23 atomes. La masse du carbone C612 est égale exactement 12 grammes, c'est la masse d'une mole de carbone. قال لك هنا واحد التعريف ديال مول ذرة. التعريف ديال المول هو اون باكيت داتوم، ان باكيت داتوم، ولا ممكن نقولو مجموعة ديال الذرات، غروب داتوم. إذا المول هو مجموعة ديال الذرات اللي هو تيمثل ان اتوم. مثلا نعطي واحد المثال: واحد الكيس فيه 10 ديال الكرات، راه كل كرة تتمثل ان اتوم. إذا هذا هو المعنى ديال المول. وهاد ان قلنا هو عدد النومبر دافوغادرو، واللي القيمة ديالو 6.023 في 10 أس 23 أطوم. هنا قالك كتلة ذرات الكربون C16 هي تتساوي بالضبط 12 غرام، وهاد 12 غرام هي كتلة مول واحد ديال هاد الكربون C16 باردون C612. Unité de masse atomique humain. Par définition, l'humain est le 1 sur 12 de la masse d'un atome de carbone 12 C6 12. Ils correspondent à la masse moyenne d'un nucléon. واحد إما تساوي تقريبا كتلة البروتون وتساوي تقريبا كتلة النيوترون. هنا تعريف ديال وحدة الكتلة الذرية اللي هي إما، يعني unité de masse atomique. إذا هاد unité de masse atomique هي تتمثل 1/12 ديال كتلة ذرات الكربون 12، وهي تعتبر كتلة متوسطة ديال النيوكليون. النيوكليون قلنا هو مجموع البروتونات والنيوترونات ديال واحد الذرة. وكل واحد إما راه تيساوي تقريبا كتلة البروتونات وتساوي كتلة النيوترونات ديال الذرة، ديال ديك الذرة. هنا هاد العلاقة يعني بحال إلا ترجمنا هاد التعريف لهاد العلاقة: واحد إما تيساوي 1/12 ديال لا ماس دان أتوم C612 تيساوي 1/12 في 12 على إن أ في 10 أس ناقص 3 تيساوي 1.6606 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. دابا غنمشيو لا ماس اتوميك موين دان إليمون، يعني الكتلة الذرية ديال واحد العنصر الكيميائي. سي لا ماس دو سي إليمون إما اون طون كومت دو سي إيزوتوب. يعني هنا التعريف ديال الكتلة الذرية ديال العنصر الكيميائي بشكل عام هي كتلة ذرة واحدة للنظير. هذا هو التعريف ديال الكتلة الذرية ديال العنصر الكيميائي. والعلاقة ديالها هي هادي: ام اكس تتساوي سيغما اكس اي ام اي على 100 افيك سيغما اكس اي تتساوي 100. و بالنسبة ل ام اي هو تيمثل ماس دو ليزوتوب يعني كتلة النظائر،
كتلة النظير. إكس إي تيمثل لابوندونس غولاتيف دو إي ماسيك، يعني لابوندونس غولاتيف بحال إلا قلنا الوفرة ديال داك النظير أولا النسبة المئوية ديالو. هنا واحد ليكزومبل، مثلا كلور ناتوريل كونتين 75% دو ليزوتوب سي إل 35 25% دو ليزوتوب سي إل 37. لا ماس أتوميك مويان إي إم، يعني غنطبقو هاد العلاقة على هاد المثال. إم مثلا ديال هاد الكلور تتساوي 35 في 75، يعني هزينا هاد النظير سي إل 35 ضربناه في الوفرة ديالو أولا النسبة المئوية ديالو، بلوس هاد النظير سي إل 37 في النسبة المئوية ديالو 25 ونقسموه على 100 يساوي 35.5 يوما. هذا هو التطبيق ديال الكتلة الذرية. هنا واحد لا غومارك، واحد الملاحظة، la masse molaire d'un élément exprimé en grammes égale à sa masse atomique exprimée en humain. يعني قال لك هنا الكتلة المولية في هذه الملاحظة، الكتلة المولية ديال عنصر كيميائي يعني في الجرام، في كتلة الجرام، هي تساوي الكتلة الذرية ديالو اللي تيتم التعبير عنها بأونيتي دو ماس اتوميك يوما. هذا واحد ليكزومبل، ماس اتوميك دان اتوم دو ان 14 تساوي تقريبا 14 يوما. ماس مولير دون مول دو ان 14 ستادير لا ماس دو 6.023 10 اتوم دو ان 14 تساوي تقريبا 14 غرام. يعني كما قلنا الكتلة المولية ديال واحد العنصر الكيميائي مثلا هنا ديال النيتروجين 14 عطاتنا 14 بالغرام، راه تتساوي نيت نفس القيمة لكن بالوحدة ديال الكتلة الذرية يوما، يعني 14 يوما. دابا غندوزو لا ريبارتيسيون دي زيليكترون او كونفيغوراسيون الكترونيك، يعني التوزيع ديال الالكترونات ولا ما يسمى كونفيغوراسيون الكترونيك. La configuration électronique d'un atome et la répartition des électrons de l'atome dans un état fondamental sur les orbitales atomiques. Le remplissage de ces derniers doit impérativement respecter les règles suivantes. يعني هاد لا كونفيغوراسيون الكترونيك بمعنى المعنى ديالها هو التوزيع ديال عدد الالكترونات، يعني زيد الكترون ديال واحد الذره، توزيع ديال الالكترونات ديال واحد الذره على مستوى ليزوربيتال اتوميك ديالها. وهذا التوزيع هو تيتم عبر تطبيق عده قواعد. اولها برانسيب ديكسكلوسيون دو بولي، يعني واحد القاعده ديال واحد العالم بولي، برانسيب ديكسكلوسيون دو بولي. L'état d'un électron est déterminé par les 4 nombres quantiques N, L, Ml et Ms. يعني في هاد القاعدة الأولى ديال هاد العالم، يعني باش نديرو التوزيع ديال الإلكترونات على مستوى ليزوربيتال أتوميك ديال واحد الذرة، تنعتمدو على 4 nombres quantiques اللي هما N و L و Ml و Ms اللي هما في هاد الجدول. بالنسبة للخانة الأولى تتمثل لي كوش إن، يعني إلني قلنا إن يعني تتمثل الطبقة، يعني طبقة، القيمة ديال الطبقة كوش إن. بالنسبة للخانة الثانية تتمثل إل سوكوش، يعني هاد إل هي محصورة بين 0 و إن ناقص 1. الخانة الثالثة تتمثل إم إل هي محصورة بين موان إل و إل. الخانة الرابعة تتمثل لي زوربيتال أتوميك. الخانة الرابعة تتمثل لي كاز كوانتيك. نجيو في المثال الأول، عندنا مثلا لاكوش إن في المثال الأول تتساوي 1، يعني عندنا الطبقة ك، قلنا الدوائر اللي هي محاطة بالنواة اللي تتمثل الإلكترونات، يعني طبقة ك الأولى. باش نلقاو إل اللي هو محصور بين 0 و إن ناقص 1 تنطبقو العلاقة، يعني عندنا 0 أصلا، إل نهزو إن ونقصو منها 1، يعني 1 ناقص 1 غتعطينا 0، يعني في الحالة الأولى إل تتساوي 0. الحالة الثانية إم إل محصورة بين موان إل و إل، عندنا إل تتساوي 0، يعني إم إل محصورة بين موان 0 و 0، يعني إل إم إل محصورة بين 0 و موان 0 هي نيت إم إل غتعطينا 0. باش نفهمو أكتر مثلا نجيو لهنا،
قلنا باش نلقاو ال هي محصورة بين 0 و n ناقص 1. غنطبقو العلاقة، يعني n ناقص 1 يعني 1 ناقص 1 غتعطي 0. إذا غتعطينا ال محصورة بين 0 و 0. داكشي علاش لقينا هنا ال تتساوي 0. بالنسبة ل ال نفس الشيء، ال هي محصورة بين ناقص ال و ال. عندنا أصلا حنا ال تتساوي 0، يعني غتخرج لينا ال محصورة بين ناقص 0 و 0. يعني في الحالتين بجوج راه غتخرج لينا ال تتساوي 0. صافي، إذا هذا هو التفسير. بالنسبة للأوربيتال الأتوميك غتخرج لينا واحد اس. دائما اللي عندنا لاكوش ان مثلا داك الرقم واللي تنحطو هنا مثلا عندنا واحد، يعني غنديرو واحد اس، وغنشوفو العلاقة بالضبط اللي غنفهمو من خلال هاد لي زوربيتال اتوميك. بالنسبة للحالة الأولى لكاز كوانتيك، دائما اس تتكون عندها واحد لاكاز، واحد الخانة. صافي. نجيو للمثال الثاني، نفس الشيء، عندنا لاكوش ان تتساوي جوج، يعني عندنا الطبقة ال ديال الإلكترونات اللي هي محاطة بالنواة. بالنسبة للسكوش ال نفس الطريقة، نطبقو العلاقة ال محصورة بين 0 و n ناقص 1. غيخرجو لينا جوج ديال الحالات، حيت غتخرج لينا ال محصورة بين 0 و 1. يعني عندنا جوج ديال الحالات 0 و 1، يعني الحالة الأولى ال تتساوي 0، الحالة الثانية ال تتساوي 1. بالنسبة ل ال، في الحالة ديال ال تتساوي 0 راه ديما ال غتعطي 0، ولكن بالنسبة للحالة ال تتساوي 1 غيخرجو لينا 3 ديال الحالات. مثلا في هاد الحالة ال محصورة بين ناقص ال و ال، يعني إلا طبقنا العلاقة راه غتخرج لينا ال محصورة بين ناقص 1 و 1. يعني في هاد الحالة ديال n تتساوي جوج، إذا شحال لقينا؟ غنلقاو ناقص 1، يعني بحال إلا غنطبقو المنحنى ناقص 1 0 حتى ل1، يعني 3 ديال الحالات ناقص 1 0 حتى ل1. داكشي علاش دارو هنا ناقص 1 0 1. بالنسبة للأوربيتال أتوميك غيعطينا جوج اس، حيت عندنا لاكوش ان تتساوي جوج، يعني غيولي عندنا لوربيتال اس جوج اس، و لوربيتال الجديد هو بي جوج بي. بالنسبة لإس قلنا دائما واحد لاكاز، بالنسبة لبي 3 ديال ليكاز، 3 ديال الخانات، دائما بي عندها 3 ديال الخانات. نفس الشيء بالنسبة للمثال الثالث، ان تتساوي 3، لاكوش ان، عندنا لاكوش ان والقيمة ديال ان هي 3. نفس الشيء غنحسبو ال 3 ديال الحالات، ال غيخرجو لينا 5 ديال الحالات، 6 7 8، يعني 9 ديال الحالات في المجموع. لوربيتال اتوميك غتكون عندنا 3 اس، غتكون عندنا 3 بي، غتكون عندنا 3 دي، يعني دي هي الجديدة، لوربيتال الجديد. اس دائما واحد لاكاز، بي دائما 3 ديال ليكاز، دي 5 ديال ليكاز. باش نفهمو اكثر غندوزو لواحد العلاقة اللي تتسمى règle de Kleshkowski. كما قالوا هنا cet ordre peut être retrouvé facilement par la règle de Kleshkowski. هنا هادشي اللي قلنا هنا غنمشيو للقاعدة ديال كليشكوفسكي باش نفهموه بطريقة سهلة. هاد الجدول تيشرح لينا لا ريغل دو كليشكوفسكي. بالنسبة لهاد لا لين في الجدول تيمثل لي فالور ديال لاكوش ان، بالنسبة لهاد لا كولون تيمثل لي فالور ديال ال. بالنسبة لهنا عندنا لي زوربيتال اتوميك. هذه هي القاعدة باش نعرفو بالضبط كيفاش غنعقلو عليها، حيت بالضرورة اننا نعقلو عليها ونحفظوها عن ظهر قلب. اذا بالنسبة للالين الاول غنجيو لهنا، الالين الاول غنرقموه من 1 حتى ل7 ونديرو حداه اس، مثلا 1 نديرو حداه اس، 2 اس، 3 اس، 4 اس، 5 اس، 6 اس، 7 اس. نزلو لالين الثاني غنبداو من 2، يعني كل ما تنزلو كنقصو، نبداو من 2 ونرقمو عاوتاني 2 3 4 5 6 7 ونديرو حداهم بي، لاكوش بي، لوربيتال بي. ننزلو عاوتاني لالين الثالث نبداو من 3، يعني نقصنا نبداو من 3 4 5 6 7 ونديرو حداهم دي. عاوتاني ننزلو لالين الرابع نبداو من 4، يعني 4 اف، 5 اف، 6 اف، 7 اف. بالنسبة
إس لوربيتال إس راه قلنا بالنسبة للكاز هو تياخد واحد لاكاز، تتكون عنده واحد الخانة ملي غنبغيو نمثلو لي كاز. بالنسبة لبي تيكونو عندها 3 ديال لي كاز، 3 ديال الخانات. دي تيكونو عندها 5 ديال الخانات. إف تيكونو عندها 7 ديال الخانات. بالنسبة للعدد اللي تتهز لاكوش إس، تتهز 2 ديال الإلكترونات، دائما 2. بالنسبة لبي تتهز 3 ديال الإلكترونات. بالنسبة لدي تتهز بالنسبة لبي تتهز 6 ديال الإلكترونات. يعني قلنا 2، قلنا إس تتهز 2، بي تتهز 6، دي تتهز 10، إف تتهز 14. ولكن غالبا ما تنوصلوش لإف. هادشي اللي كان بالنسبة للطريقة ديال القراءة. كيفاش غنخدمو بهاد لاغيكل؟ غنبداو يعني باتباع هاد الأسهم اللي نبغيو نديرو لا كونفيغوراسيون إلكترونيك، تنتبعو هاد الأسهم في القراءة. هنا تنبداو من 1 إس حتى ل 2 إس، ننزلو عاوتاني حتى ل 2 بي، نطلعو حتى ل 3 إس، ننزلو حتى ل 3 بي، نطلعو 4 إس، ننزلو 3 دي، وحنا غاديين هاد الأسهم. باش نفهمو أكتر غنجيو لهاد ليكزومبل كونفيغوراسيون إلكترونيك ليتا فوندامونتال. نهزو مثلا البروم بي 5، يعني الزيد ديالو 5، حيت قلنا الزيد هو اللي تنمثلو. تنطبقو هاد العلاقة على الزيد ديال واحد العنصر كيميائي. بي 5 عندو في الزيد ديالو 5، غنطبقو عليه هاد العلاقة. يعني قلنا 1 إس 2 إس 2 بي. هادشي اللي غنديرو هنا، 1 إس 2 إس 2 بي. عاد نعمرو يعني شحال تهز كل أوربيتال. قلنا إس تتكون عندها 2 يعني 1 إس 2 إس 2 بي 1. علاش ما درناش 6؟ يعني نورمالمون راه بي تتهز 6، ولكن حنا راه خاصنا غير 1 باش نوصلو ل5. يعني غنديرو غير 1، حيت إلا حسبنا لي زيليكترون 1 2 3 4 5 صافي راه وصلنا ل5. يعني غتزيد داكشي اللي خاصك، غتحسب على حساب العدد الذري الزيد وغتحط داكشي اللي خاصك. مثلا نفترض كون كانت عندنا الزيد 6، راه غنديرو في هاد بي 2 باش نوصلو ل6. إذا هكا تنطبقو هاد العلاقة على لي زيليمون شيميك. بالنسبة لهادو اللي هما باللون الأسود الغامق، هاد 2 إس 2 بي، من هنا حتى الآخر تتسمى كوش دو فالونس. نديرو عليها واحد اللون، يعني من هنا هادي تتسمى كوش دو فالونس. بالنسبة لهادو تيمثلو لي زيليكترون دو فالونس، يعني هادو اللي كاينين في هاد لي زوربيتال اللي هما باللون الغامق. يعني هاد 1 وهاد 2 اللي هنا راه عزلوهم هنا، هاد الأرقام اللي الفوق تيمثلو لي زيليكترون دو فالونس. دابا نجيو للتمثيل في لي كاز كوانتيك. قلنا عندنا في لاكوش دو فالونس 2 إس 2 بي. إذا 2 إس يعني راه عندنا 2 ديال الخانات، يعني 2 ديال لاكاز ديال إس. ها وحدة ديال إس الأولى، الثانية ديال إس الثانية. وقلنا إس تتهز 2 ديال لي زيليكترون دو فالونس. يعني في الخانة الأولى غنديرو 2 أسهم، وفي الخانة الثانية غنديرو 2 أسهم، يعني كل إس غنديرو فيه 2 أسهم. بالنسبة للسهم الأول اللي تنديرو أولا هو تيكون طالع دائما، السهم الثاني تيكون نازل. نفس الشيء هنا، السهم الأول تيكون طالع، السهم الثاني تيكون نازل. سالينا دابا مع 2 إس. نجيو ل 2 بي. 2 بي قلنا بي تيكونو عندها 3 ديال الخانات، دائما 3 ديال لي كاز كوانتيك. نديروهم هنا 3 ديال لي كاز، ولكن نجيو لاكوش دو لي زيليكترون دو فالونس شحال عندو واحد اللي هنا. يعني غنطلع واحد السهم في الخانة الأولى، غنطلعوه دائما. هاد 2 غيبقاو فيد، يعني غيبقاو فارغين. يعني عندنا 5 ديال لي زيليكترون دو فالونس، يعني 5 ديال الأسهم. نفس الشيء بالنسبة للمثال الثاني سي 6، عندو الزيت 6. غنطبقو عليه العلاقة كما قلنا درنا هنا، 1 إس 2 إس 2 بي 2. نفس الشيء كما قلنا هنا درنا 2 حيت خاصنا 2 باش نكملو الزيد. لاكوش دو فالونس هي 2 إس 2 بي 2. نمثلوهم في لي كاز كوانتيك نفس الشيء، نديرو 2 ديال الكاز بالنسبة لإس، 3 بالنسبة لبي. بالنسبة لبي إلا تلاحظو درنا 2 أسهم، علاش؟ حيت عندو في لي زيليكترون دو فالونس 2. يعني في الخانة الأولى غنطلعو سهم، الخانة الثانية غنطلعو سهم.
ما يمكنش ننزلو سهم هنا، لا، يعني حتى بعدا نعمرو الخانات كاملين. قول مثلا عندنا 3 هنا، راه في الخانة الأولى غنطلعو سهم، الخانة الثانية غنطلعو سهم، الخانة الثالثة غنطلعو سهم، حتى نساليو إلا بقى لينا شي إلكترون دو فالونس غنرجعو ننزلو الأسهم. إذن هذه هي الطريقة. آخر حاجة هنا غنمشيو لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون شيميك، يعني التصنيف الدوري ديال العناصر الكيميائية. عندنا هنا واحد الطابلو اللي هو تيمثل هاد، يعني فيه التصنيف ديال لي زيليمون شيميك كاملين، هو هذا. بالنسبة لهاد جوج ديال لي كولون، يعني من 1 حتى ل2 يتسموه بلوك سي، يعني في هاد البلوك سي هو متعلق بالبنية الإلكترونية الخارجية ديال الأوربيتال إس، كما قالو هنا. بلوك سي ستركتور إلكترونيك إكستيرن، يعني كولون 1 حتى ل2. بالنسبة للبلوك بي، بلوك بي تيمثل البنية الإلكترونية الخارجية ديال الأوربيتال بي، يعني من 13 حتى 18، يعني لي كولون من 13 حتى 18. بالنسبة يعني لي كولون من 3 حتى 12 تيمثلو بلوك دي، يعني متعلقين البنية الإلكترونية الخارجية ديال الأوربيتال دي. بالنسبة لهادو متعلقين بالبلوك إف، يعني البنية الخارجية الإلكترونية ديال الأوربيتال إف. بالنسبة لهادو تيمثلو كما قالو هنا، تيمثلو هما لي غاز إنيرت، هي هنا، يعني من لي كولون، يعني لي زيليمون اللي كاينين في لا كولون 18 راه تيمثلو لي غاز إنيرت، هما هادو. هذا هو لا كولون 18، يعني كاملين هادو تيمثلو لي غاز إنيرت.